السلام عليكم. المنظر هذا يمكن ساعات يذكركم، فهمتني، بالاصدقاء الصغار. bien sûr الناس كنت تفرجنا على الاصدقاء الصغار، فهمتني، جبوله وخضار، فهمتني، ولا كيما هكا وعصافر تزقزق. واحد صغري كل حلمت حبيت نجي نسكن في بلاصة كيما هكا. ملي كنت في الاصدقاء الصغار نتفرج على كريمي، نتفرج على هزيم الرعد والكل الاصدقاء الصغار، كان المنظر هذا نتاع الطبيعة كان يغريني برشا. سبحان الله، اغزر مشيت الحياة وجيت نسكن في بلاصة كيما هكا. قبل كنت نسحبها حياة جميله، لينا خي شميت الريحه، فهمتني، قعرتني الريحة نتاع ال lac هذا، ريحته، فهمتي، كل تصرع. ثاني حاجه، الحوت نتاعو ما يتاكلش. يكذبوا علينا في الاصدقاء الصغار، يصدوا في الحوت، اقسم بالله تحب لك يمكن 40 نهار وتطيب فيه ويمكن ما تطيبش. تعمل فيه غطسه، تروح تلقى روحك مكنتك une intoxication alimentaire، وتلقى روحك، سامحني في الكلمه، عندك الخريان اللا ارادي. في بالك باش تعوم فيه وتبحبح، تزيد تمسخ روحك. déjà ك تشوف، فهمتي، في الجيران اللي قاقي. ما نكذبش عليك، طلعت حشوه من الصغرى، فهمتني، ما حتى مربوحه حبيبي. البحر احسن حاجه، يكذب عليك، ريحه البحر وحدها، الموجه نتاع البحر وحدها، وكل شيء وحده. حتى تحبوا تشوفوا فما شجرة كل تقدر، فهمتي، تعمل فيها الخيط وتنقز منها. نقز زاد منها وعملتهم الكل جايب على واحدة ازرق، تقدر منها تجري ووف وتنقز. وكيف كيف شيء البحر يبقى وحده يا صاحبي. تحيه، فهمتي، المناطق الساحلية وتحية تونس كاع كامل.